سلام نبرسا كتاب يوتيوب شانل تخطاتلتي همين يوم نحنا لكم معنتي محدش فيلي الولا عرستي رقمو تقول عمل سيما مالتيو تقول عالت نقرتو نقرنا تودل تناقرو اب سوشال ميديا او لا تبهالو للغنين نقر اين ايو لسب لخوريه تقول عخت ايايلا تودخت ايو للبل بدن بغيرنا كنوريينا اسكع مترشا حاوركم تخاطاتل مالتي مجمريا لاي لسب لقطع مالتيو او كومنت فقركم يبزح لبل سب يلي دارغا زلفا ايو قلدي ايو بزح نغري نيرو بچا اين ايو لسب لقطع لبل مجمريا نري مالتيو عرب لا دفع خن لا سرح خنسي لمن تا خن ود تبعتايسي هندز خلاي قرش وجه تجبرا يوانا ابزانياو سب لنا دو كاولله ባህልና ትነበረ ሁሉ ወዲ ሀምዚ ልብል በቃ ወዲ ትሞርዓይን ዶ ትፎቲን ዲኺ ገለታት ኢሉ በሀምዚ በደበባይ በሀምዚ ፍቅሩ ልገልጽ كل ነገር እንትን ልገብር እምበይ ጓልን እስቴት ይኾንቲ በቃ ዓዲ ተቀየርና ሲ ርእስና ተቀይሩ አካዳድናና ተቀይሩ ብዙሕ ነገር ተቀይሩ ማለትና ትነበረና ወለድና አሕዋትና ተንዓበይት አሕዋትና ለኸድኦ መንገዲ ወለድና ለመጽዎ ኢና ክንኸተል ለና እምበይ እስታት ነገር ሲ መርኸሲና እዩ ጽቡቕ ይኾነ ጣዕሚ ይውሊ ብወድ ትኾን ተለ እዩ ጥዑም ወድ እንድሕር ለየፍቅረካ ደሞ ሃውኻዮ لاوي يوتيوب channel لقرو خايو خادن خايو عمزور خايو استاتسي قصن حي خالي ياو اندحر لمسل خايني ياو للغزيو كصن حق خاليو لغزيو تقرش كابل ودا انا قوق حد كنت رخو ايت خلاي ود تبعتاي تدليو بچا ايو انتن نبي بهمزي قصاقص لمين خا طبير خا دليل خاسي مساخن كخونيو لبل حسابي يبلي اودات له علاتهم له علسي بقى هيدولي نماني ييدولي بقى أصاتهم طرح اللي تالفوتيوا مسوء تخافيلهم نياتهم كجوروا طرح يمددوليو إذا تات نجار تسوت أتادو تو فقردو تجلال صادو كل نجار حدا بوش يتوقعت لهم بوش تتوقعت لهم بتول تراخولو أو أوقع بقى فقر خف نجاريو هم تفوتيو بزح نجار هم تخونلو نجاريو بقى بسلكي تايلي لابد بايسي كوص يولي بقى إذن جرزي ما أزهم زي تجبر مسيلكن حدار غيركن عد خنعتيخن تأمين الخن لك حمز الدولخن أرخيخن أو فكر خين رخيخن أو فقر لك حمز لا جلس الخن نبر رخيخن أو بقى كل نجر لك حم تدولي أو تأمين الخن صنيحو حدار غيركن تمرعيكن الشعوتو همزة عين سبرايز جورو نما نية ولا رأس خنحيز خنو أزرع معدتين بي تقدم حدار لجبر نجارسي من تقمن أوجو مثلي يرأيني إنه ولا رخصت معدتين حلالاتي استات نجارسي تزوق عرض كاو وانا كولا لدلي لزودي قرات فيديو سمعنا بتعمي بزحات سبات فريد نايينا الناشي نايينا معدتيو أنا بزي قطعمي يكرتاك ولا كايد اللي حاوي معري طول جالس أخي حساب أنا بتعمي إلى دقفه أنا بعي معلتيو خالي إلي دقفك اللي خاليو تود تاي الموسيدكم بدن بغيركم ليسوا معكم على السوشيال ميديا تلاقوا تصلوا لهم معلتيو مجمريا لاي أوزو لابزو على مطيق أو الخد اللي ساعات قدمي ورح غيرنا لتعصصنا مستقبل يلو مجمريا لسطتها كبهاو تلو نامن يلو جمت تواهيلو تولاي جمتي طنقال ديما تلك جمت أوزي مالتي حدا كنت أخانكم لدلي أنا أفتنا فقرية نشتي بيلني رمبي أو استات نجر من هم الخات تجمع تايتخلي تنقال ترحيو تنقول فلت الخنبي من بزح فتوتك اللي هو كأدو مناس السوشيال ميديا تتكلم يولك عام زلو كلوز مالتيو خلأي لا أفتنا فقر مالتي أفتا تصبين ديخا ليفل جزية تلين وحا إلو لملسها ناتقا ما قالت قدائيين بي تقولعا بتعمل فوتيها لتاقوال مخنياتو لتاقوال قريب الله للو مخنيات نعي عدخي خلتنا صريحنا كنلوات نخئلينا ولد ناسي تاي نيرو ومديوم أو درجة زي إلى أنا أوصحمنا للو إنما نعي صريحنا نلوت إذا خلتنا صريحنا يلو لا للو تاقوال مالتيسي
كاب سدت عدو جانا كاوزو سر حسوسي نعي عدنا بحد نسرح يلولا له تاقال إذا قال دموك سرح النيلة يو حسابنا أبو بوين إيدك سات بجا بهم ومخنيات تفعل اليوم سن النورو أيدعولي مالتي كشاوزو لا كلمة أياك وجبرلو كشاوشعو أيدعولي نيرم مالتيو نتاقل على بلادمو جزية قدوي يقورتولي كشام حزيو أنسنا ولدي أنا إني ولدي يربوشني يوم يلو أبزنيو كو ولدنا نينا برهان كريو بدعمي يجوجون أيوم إحنا دمو ولدنا دس نبل سلندلي الولد خايلها تخاف له مسوعة له ولا عسر تفقري هاللي خامالتيو ولد اللي جوج أكات خوينو زي أدمو ناقالو ملابلت بزع عمتات أنح تخوينا أقطع عند حريقوا الولد رزق بالك مرعي خلي ولا عسر تفقري هاللي يوم مالتيو إنه حسوا دقي فيا يعني مالتيسي العلم من نجر ولدي إلى الحسبان العلم من لم نجر ولدي بيت سويو أبويني دسكبل إلو لجورة لك خان خلص للخنا نعي نسرح موالله بتعمد نقية كأودمو هم إلو أمخنيو إن حرت مسخيناكم مرعيان إن حرليت مسخينا دمو الولد دسكبل ولا خاليتكم مرعى خليه يا وزينو علم الرجاي እና አውዚ አነ ተቃውመየ ብለይ በደንብ ገረ ስለሉ ሰማዕ ኹጎ ትወዲ ሓሳው ደግፈየየ ትዋና ክነቆፈል ደልግን خلአይ ማዓልቲ ትጽበየኒ ዲኻ ልብል ኣብ ሶሻል ሚዲያ ኣብ ስዑድ ዓረብ ትነብር ጓል ሃምዚ ዓይነት ጥያቄ ለወዲ ክትቀረበየ ብላይ ሕስረት እዩ كسرت እዩ ሕስረት ለክስረት ለዩ ናማነየ ካኡ ትቆልዓ ፍቅሪ ገሊጽላ እዩ بقطم لكع لقطيم لايو بطعم قنجو افتو فقرشو لبل نورمال فيديو تريوت لكم بطعم دس لبل نماريامن تودي بطعم غوزي انا بانا مالتينا نشتي تنقف بلا كابزا فقر لغلصلانا قطم لغطملا بدنب غيرك اسمعكم يا اسك عم طرشا تخاتاتلو مالتي فقرنيا افكاريتها فقرخا كلصلا زغاط امزي طعميه فوتوا طعميه لفقرا ያው ኩነታት ኮይኑ ካተሰርሐ አቅና ገለለ ኣብ ልበይ ዘለኪ ቦታ ናአኺ ፉሊ እዩ በዘጋጣም እዚ ጠንካራ ኢኺ ጠንክሪ የክለክል ደሊ ገጣም ምዃንካ ሰሚዐየሞ ኣብ ዝተፋላለየ መድረኻት ለ ግጥም ትገጥም ኢኻ ስለዚ ናፍቃሪትካ ልገጠም ካላ ግጥም ይህል ዶ ኦ በርግጽ አለ እዩ እዚ ተሃልዩ ትገጥመልና ኢኻ ኦኬ ይካል إذا قلت مي فقري يقول بالله رأسته هي بي أنتي وقفت فترة نعيز تفترتي ني حدار مقرت سعران فتاويت حدارة ممهرنا هيوت فغرقا عنا وحللنا زوننت على أي سوايا متكاتا أدو هيوت نويح بعزو حبيرنا نخدو تيساقم شقر قزي زولدو هاي تجنق فقري بعل يوز وصلو تراحت عنا نمبر يلن زي نخدو تيشقر طبابا أسرح زوقدو أجوخي تنكرا خوني خالقيتي نسخ دمكات مبرحت بيتي قرمانا يقزاي نسخ نقستي فتعرض زعدلني مقال أكلاتي نقول تخيل جنا قرماناتي نسخ متشوتي نايمن باري مستر شجري تماخيرا خفاي تقبر أو تجمع متشوت مساي تعبر مخر تهب مفتحنا يشجر تعم زجرم قتمي تعم بستل قتمي لك حمزل سمع خمو فرجلي صلا قديم الله أما جمريا لي أفكاري في نهات كاري الحديثات من مسطوطها قالك يتوهوا أفكاري تلاتني أو سعودي ياتنبر وخزقوا تجاجين عنا لنا يلو تناجريو النات ودسي أفتا حنت جزيل تسنكلا على نواجع عنا النجاجرا أنا قالت قداي أو أينا نشتي انتني نايم بي تودي بدعمي بزح نجاري تناجرو لأو لتقال عسي عوي بتا حمل اللو بدن بغيرو لردك مالتيو أبزان يوسوغن أبزا قال ساتدريهو أبزا كومنت لو عدسي بسمع بتعمي انتن لبل مالتيو النازر زرو ولد خالك تحقسسي ليتقور نجاري يلي بديتا لخلتي أمسين تنتولا ما يتخلي لعلك انتن كلاك كحجوس يخلي الولد لك حجوس يخلي بحدا جزيت كتحجوس يخلي قديت حد يوم كثير خا حد يوم كتحجوس التخيل مالتينا ولد مريض يا تخليني يا فقري إخواني مالت دول الولد هذا مريض خا بقى خاتم هميو أنا يا بهمي في جلسة مالتي ترجع أرجع وانديو
نع عدخو كويلوا أفتو ساعات سو نع عدخي أفتو ولد اللي تعطاه مالتينا نع عدخي مساخ كخاني اللي سرحنا نغيرنا أيلو تناجرو يمسي سلال بلد قلت إنه جيرو يتقلع أنت نقوله لا أزقل عزيم منهم بس حدت بجيجا رديت وينا دقائق على التجاجي أن إحنا لب بجيجا رديت تردينا يو إنا خلت معلت قلت إنه بلنو على بيت ودي بدعمي جوز اليوم سي بك عندي أنكر ودي لي أنا كوس عدي وقال وسيدو أو عدي صريحنا نبرينا يلو بكونفيدنس للناجر حاجة زي مالتي بزحت اللي هو يتبصع قال له مالتينا بحدش فيديوز قاعد مزقكم نحنا عني لي باي مالتي وقاعد زي حيلا تردني بتسبسكرايب كي جورهم كي توزعوا